المحتوى العراقي. يا اخي تريد لك واحد صاحب العراق محتواه زين براسه حظ ماكو، ذاك من ذاك الا القليل. الله وكيلكم كلها نسخ لصق، هذا يبوق من هذا وهذا يبوق من هذا. لكم عمي استحوا، رحمة لوالديكم استحوا استحوا. خلاص بلا صياح ارجوكم. هسه عندك المحتوى العراقي بالتيك توك شنو هو؟ جاب اغنية قام يرقص عليها نشر الفيديو، هذا سموه محتوى. كم خرب عقلكم، خرب عقولكم. يعني والمشكلة انه الشعب العراقي يدعمه، يعني تتلقى الفيديو ماله واصل 100,000 like، 70,000 like. هو هذا اللي شقني من القهر. هسه بس اريد افهم انتم ليش تدعمونهم؟ ها، على التفاهة الموجودة بالفيديو تدعمونه، على الرقص اللي هيز شنو؟ عمي ايش بيكم انتم؟ يعني مجرد مخلي اغنية ويرقص، يعني شو مسوي؟ محرر القدس؟ شو مسوي؟ رحمه للكائنات الحية؟ شو مسوي؟ ليش تدعمونهم؟ او النوب يعني المشكلة اللي يقدم محتوى ويقدم نصايح وهاي تلقى واحد عنده طايح زفت يكرم الله ما حد يتابعه. ليش؟ شعب اختلاف، قصدي شعب خوش شعب، يعني اخي العظيم يا عيني والله عفكم من هاي السوالف. يعني ليش وقت العراق يظل هيك؟ يعني الشعب العراقي ما عنده محتوى ليش؟ يعني هسه يجي واحد بالتعليقات يقول لي ها لا ولا موجود وما ادري شنو. بابا دي ولد جاي تمضرط انت الشاقي يا معودين ميانه، وهاي تعرفون انتم الميانه الزايدة مشوها. وهاي ما اختلف وياك، يعني موجودين صح بس شنو قليلين، يعني يقتلون روحهم يقتلون رواحتهم حيل درجه يطلعون لو 10 لو ما يطلعون اصلا. اي والله تعال شوف باقي الدول العربية اقل ما بيهم يطلعون 40 45 صانع محتوى، هاي اقول لكم بالقليل. اي والله احنا عراقنا شعب عراقي محترم يحب المحتوى البذيء المحتوى الخايس. يعني هاي اغلبية العراق، يعني انا ما حددت الكل، مو يجي واحد بالتعليقات يقول لي شيء جاي تمضرط. عمي على راسي، هاي تعليقك على راسي، يلا بس اسكت كافي. نقطة الاخ اضافية، يعني هسه عندك بباقي الدول او باقي الدول العربية يعني يكرمون صانع المحتوى الحلو، بالعراق اصلا ما يدرون بالصانع المحتوى عايش ولا طيب، اصلا ما يشوفونه. ايه والله لين ما حد يدعم ذول اللي يرقصون، هم بالعراق يرقصون تلقي 70,000 like، قلت لكم 100,000 like. عمي ليش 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 ليش؟ الدول شنو؟ باقي الدول تتقدم للامام تصعد للقمر، احنا وين؟ احنا نرجع لي ورا. ايه نرجع لي ورا، العكس عكس الدول. احنا مو قلت لكم احنا اختلافيين. يعني الى هنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك واشوفكم بالفيديو الجاي. واحب اقول الثالث والسادس اعدادي.